صاحب سوبر ماركت كان يريد إغلاق متجره، فابتكر أفكاراً ليبعد الزبائن، فاستبدل الباب الأوتوماتيكي بباب دوار يولد كهرباء عند دفعه. توقع أن الناس يبتعدوا، لكن العكس حصل، وانتشرت الفكرة وزاد الزبائن لأنهم شعروا أنها صحية. حاول يمنع الشراء برفع الأسعار 3 أضعاف، لكنه فوجئ أن المورد من عائلة طباخ ملكي، فجعل الطعام مميزاً فباع بسرعة، بل حقق المتجر رقماً قياسياً في المبيعات. بعدها قرر يختبر الموظفين، فوضع أسرة وشاي وتلفاز ليتكاسلوا، لكنهم شعروا بالتقدير فصاروا أكثر نشاطاً. ممثلو العمال سمعوا بذلك، فصار كل عمال المدينة يشترون من متجره دون انتظار أي خصومات. ثم شارك في برنامج يكشف الحيل، وأعلن عن عرض دجاجات بسعر مناسب ورخيص، وكان في الحقيقة 7 فقط مع دجاجة مضافة. الناس اعتبروه صفقة عادلة، فتحول لطيب القلب ونفدت كل الوجبات. أخيراً استثمر في أرض زراعية وجلب طلاباً برواتب مضاعفة. توقع الخسارة، لكن الزبائن صدقوا أن الخضار تزرع لهم، فتحولت المزرعة لعضوية تباع ب3 أضعاف. الحكومة دعمت المشروع ب70 مليار دولار، وصار المالك سعيداً رغم أنه كان يريد العكس.